مصادر الحياة الليتورجية في كنيسة الإسكندرية. محدش يقدر يدعي أنه يجيب على سؤال طقسي إلا إذا كان مستوعب للمصادر اللي جانا منها هذه الممارسات الطقسية، إلى جانب الموسوعات القانونية بنوعيها. شهدت العصور الوسطى قوانين مهمة أخرى لبطركة وعلماء الكنيسة القبطية في العصر العربي. هنتكلم عن شرح موجز لهذه القوانين. أول حاجة بتقابلنا مختصر قوانين أبي صلح يونس ابن عبد الله ملقب بالسديد ابن نانا. من المفارقات اللطيفة في هذا الأمر، كنت كل ما أجي أقرأ العنوان ده أروح مفوته، لأن مش قادر أستوعب الصعوبة بتاعته. برضو برجع له وأسيبه، واتأكدت إن لو كنت فتحته في الأول قبل ما أخلص باقي القوانين الأخرى ما كنتش هفهم حاجة أبدا. فهو كان متأجل لحد ما استوعب قوانين بطركة الكنيسة وعلمائها في العصور الوسطى، عشان لما أفتح مختصر قوانين أبو صلح يونس ابن نانا أقدر أفهم هو بيقول إيه. بيعتبر هذا المختصر من بواكير قوانين الكنيسة القبطية باللغة العربية. يعني أول قوانين مكتوبة باللغة العربية هي قوانين أبو صلح يونس بن نانا. مؤلف هذا المختصر ترجمها من اليونانية اللغة العربية. هذا المختصر ذو أهمية بالغة لأنه بيغطي فترة مبهمة من التاريخ الليتورجي لكنيسة اسكندرية، إذ أن قوانين البابا خريستودولوس 66 اللي كانت في النصف الثاني من القرن 11 الميلادي بتيجي متأخرة عن هذا المختصر بقرابة نصف قرن من الزمان على أقل تقدير. بمعنى إن أنا لما أدرس قوانين البابا خريستوزولوس أقدر أستوعب أبو صلح يونس بن نانا بيقول إيه. بيشتمل هذا المختصر على أهم القوانين المرتكزة على القوانين الرسولية وقوانين المجامع. بيقدمها لنا أبو صلح في 48 قسم أو جملة. الأب جورج جراف الألماني المشهور بيقول أن هذا المختصر ليس ترجمة لأي مجموعة قانونية كبيرة أو صغيرة، بل هو مأخوذ فقط عن مصادر قبطية أو رومية. في الحقيقة لما أنا دورت ما لقيتش إنه واخد عن مصادر قبطية، هو واخد عن مصادر رومية أو يونانية. فيبدو إن الأب جورج جراف ما كانش درس هذا المختصر دراسة مدققة. وبيقول كمان أن هذا المختصر تم تأليفه قبل سنة 1028 ميلادية، فهو بيرجع إلى بواكير القرن ال11 الميلادي. القوانين الثانية هي قوانين البابا خريستودولوس، نشرت في أغسطس سنة 1048 ميلادية، يعني تقريبا منتصف القرن ال11.
بابا خريستودولوس كان راهب في دير البراموس قبل رسامته بطريرك، وهو اللي بنى كنيسة مرقوريوس أبي السفين بمصر القديمة، وأيضا كنيسة العذراء في حارة الروم، وخلاهم المقر البطريركي بتاعه. وبعد أن يحتو دفن في كنيسة السيدة العذراء المعلقة بمصر القديمة، وبعد فترة اتنقل جسده إلى دير القديس أنبا مقار بوادي النطرون، ومحفوظ فيه حتى الآن. وضع 33 قانون طقسي مهم، منها قوانين قديمة ومنها قوانين وضعها البابا خريستوزولوس نفسه في زمانه. لما نقارن قوانين البابا خريستوزولوس بمختصر قوانين أبو صلح ابن نانا، نعرف إيه القوانين القديمة اللي بيسردها البابا خريستوزولوس، وإيه القوانين اللي هو وضعها في الكنيسة في زمان.